السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفاعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بهذا الذكر تغفر ذنوبك ولو كانت مثل زبد البحر. نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم، طبعا كل الكلام للرجال وللنساء. في الحديث الذي رواه مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله في دبر كل صلاة 33، يعني قال سبحان الله 33، وحمد الله 33، قال الحمد لله 33، وكبر الله 33، قال الله أكبر 33، فتلك 99. فقال وقال تمام المئة، يعني هو كده 99 وراح مكمل المئة بالذكر ده. وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، إلا غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الله أكبر. في رواية أخرى عند البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. زبد البحر قلنا عنه قبل كده يا حبايبي، لما تكون واقف على شاطئ البحر الكبير ويجي الموجة عالية قوي، فتيجي الموجة تضرب في الشط وهي راجعة بتعمل كم من الرغاوي البيضة تقدر بالمليارات. كأن كلام النبي يقصد من خلاله صلى الله عليه وسلم إن لو كانت ذنوب حضرتك أو حضرتك أو ذنوبي بالمليارات تغفر إذا قلنا سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة، وإذا كنا بعد كل صلاة سبحان الله 33، الحمد لله 33، الله أكبر 33، ثم قلنا تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا تنسوا تلك الأذكار فسوف تغفر ذنوبكم، أي صغائر الذنوب، ولو كانت مثل زبد البحر. جمعني الله وإياكم مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.